شكرا أنت نجيت موسى فتره فاستبقينا من الخير عنك والآن وقف خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ألا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى إن ربك الرجع رأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى رأيت كان على الهدى أو أمر بالتقوى كلا كأن ينتهي ويسمع عن ناظرة نصيب كبير خاطئة فليدعو نادية فلا يدعو بالمبتدئ انظر قلوبي إلى الحبيب تميل ما بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا فأنتم والعاشقين كثير هذا نبي الله هذا المصطفى هذا لكل عالمين والآن مع الحديث والضيف. حديث شريف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة نمام. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا قال ربكم ادعوني أستجب لكم ما دعا ربكم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. سقفوا لها بقى يلا. خذ الحكمة من أسواء الخطأ الآن مع الحكمة والضيف. حكمة اليوم لا تؤجل عمل اليوم إلى الغد. والآن مع تعلم والضيف. هل تعلم أن السنة 4 فصول وهم الشتاء الصيف الربيع الخريف. والآن مع النشيد من قاعدة العيون والأطفال. يلا يا حبيبي انتوا اللي تمشوا القول. جواها دايما فرحتنا فيها نعوز نتعلم وليها كل محبتنا. وفي النهاية نشكركم على حسن استماعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.